هلا كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ غبرت عليكم هاد المده هادي. كيف كتعرفوا درت لكم التحضيرات ديال العيد، ونهار العيد بالضبط ما صورتش لكم نهار الاول عيد وثاني عيد. كيف كتعرفوا حنا كنتجمعوا مع العائله، وكانت واحد الجمعه اللي عائليه 100%، يعني ما يمكنش ليا نصور. المهم ما كنصورش الا كنا مجموعين، كل واحد كيبغي ياخذ راحته. الا كنتي هاز التليفون كتصور ولا كديرونجي بنادم، اللهم بلا استفاديا الديرونجمون ولا ما كنصورش. داكشي علاش خليت لكم حتى لثالث عيد، ما عرفت واش غنلوحوا نيت اليوم ثالث عيد ولا حتى الغدا ان شاء الله. المهم كيف كتشوفوا ما صورتش لكم ملي مشيت درت نقيشات، درت بحال هادي راه بدات دابا كتحيد. ما كنقش هنايا لداخل حيت كيبداو ملي تتعرق اليد ولا كتبقى تطلق ديك الريحه. المهم ما عنديش معاها، كنديرها غير من الفوق صافي. اليوم جيت نشارك معكم. ما خرجناش لا الاول عيد لا ثاني عيد لا والو، ما خرجناش بحكم الجماعه ديال العائله. كنبقاو جالسين غير في الدار ديال حماتي، كنبقاو جالسين مجموعين وراكم عارفين الضحك والنشاط وكذا وكذا. المهم تيجيو الجيران القدام وداكشي. ما كيف كتعرفوا دابا الجوره ديال دابا ما بقاتش والو. المهم كيجيو صحاباتها وداكشي. المهم حنا مجموعين في الدار. اليوم اللي غادي نخرج غادي نشارك معكم الجليبه ديالي والميك اب ديالي اللي غادي ندير. زعما كندير فيها راه ميك اب ارتيست. المهم انا بيني وبين المكياج غير الخير والاحسان. صافي غندير واحد المكياج اللي خفيف بزاف بزاف، وغادي نعتمد بزاف على النيود، شي حاجه اللي خفيفه وما بايناش. كيف كتشوفوا هانتوما راه درت الفيرني ودرت غير هاد الغوز هذا بارد ولا ما عرفتش من هذا كاع. المهم صافي دابا غادي نصاوب وجهي واحد شويه، شي حاجه خفيفه غير بنادم يحيد ديك الصفوريه ديال الوجه وهاد لي سيغن هادو اللي تيبانو. صافي وليله قبل عاود صبغت شعري. كيف كتعرفوا ديك الخلطه اللي ديجا تنوريكم هي اللي كنبقى نديرو نعاود حتى كنحصل على اللون اللي بغيت. صافي ها هي. ايوا دابا خليكم معايا مع التتمه ديال الفيديو. غادي نجلس وغادي نوجد شويه وجهي، خليكم معايا. كاينه معايا واحد الضيفه اللي ديرونجاتني ودارت لي القلق. ها هي جيت نوريها لكم. هذه بنتي جديده الله تبنيتها. المهم جبتها نهار العيد. ايوا صافي دابا راه ضاربه معايا واحد 3 ايام بحال هكاك، ولا قول 4 ايام. كتنعس حدايا. ها هي شتا زوينه. سميتها فانيلا. لا شوف راه كتقمشني حيت خايفه مخرجه الضفيرات ديالها. صافي دابا غادي نمشي نحطها. نحطها في التيساع حيت قبيله ملي كنصور لكم وهي كتجر ليا في رجلي ديرونجاتني. غنمشي نحطها في التيساع وحتى نكمل معكم لا فيديو. ورحبوا ليا بلاله فانيلا، وغادي تبقاو تشوفوها معايا ان شاء الله في لي فيديو ديالي. يلا ندير لهم باي باي. باي باي ميمي. باي باي نونو خويتي. اول حاجه غنجمع هاد الشعيرات هادو باش ما يديرونجيونيش كوم سا. اول حاجه غادي نديروها هو الترطيب. نجيبو نيفيا ديالنا غادي نرطبو بها وجهنا. ثاني حاجه غنديروها هو هذا، ما نعرف. المهم الا شفتوني غلطت في شي حاجه ولا ما تجيوش تقولوا لي راه ماشي هكاك ولا. المهم انا راه ما كنعرفش المكياج. هذا اونتي سيرن ولا كونسيلر ولا المهم ما عليناش. المهم انا غندير لكم داكشي اللي كنعرف وصافي. غنديرو هنايا تحت العين، غنديرو في هنايا. قلت لكم انا راه ميك اب ارتيست. ودابا غادي نابليكيه على وجهي. نسيت ما درتوش هنايا، غادي نديروها بلاتي
حيت هو باش مزيان ديروه هنايا فوق هاد الجفن ديالكم. الا بغيتو ديروا الاي شادو كيتبتوا. انا البنات راه ما تنديرش فون دو طون وديجا قلتها لكم، حتى اليوم راه ما غاديش نديرو، بركه غير هذا اللي درت دابا وغادي يتقل عليا. انا راه هادويا هو الفون دو طون كنت ندير بكا. هو من الاحسن خدموا بالبيوتي بلاندر، من الاحسن. هي كتبقاو ديروا ديك اللعيبه ديالها كتجي مزيانه. انا دابا بالي بحال كنشطب ولا ما نعرفاش تندير. صافي بعد ما ساليت غنجيب حاطه لاطروس جامعه فيها داكشي اللي غادي نحتاج. اللي عرفتي البنات كندير انا هادي فيرون لوفلي، وحق الله العظيم البنات اللي كيعانيو من الاسمرار في الوجه ولا عليكم غير بفيرون لوفلي مخيره وحق الله بركه، وخدمها غير بيديك ما تحتاجيش تخدميها بشي بانسو. والله الا كديروها كتحسوا بالفرق، وإلا تبعتوها كتفتح اللون ديال البشره. كاينين اللي كيقول لك لا حكا ما حكا راه كتنوض الشعر، كلشي ولا كيحيد الشعر من الوجه. مكايناش شي وحده اللي ما باقاش، اللي زعما اللي ما كتحيدش الشعر من وجهها. يعني راه كلكم كتحيدوا الشعر من وجهكم كاع، لنفرض الا كتنوض الشعر. حاجه وحده البنات، ديما فيما خدمتوا وجهكم خدموا عنقكم، ما تخليوش. لا سمحوا لي نحل الباب. كيف ما شفتوا بعد ما درت ديك فرونضه اللي تندير جات كيف ما قلت لكم غادي نحل الباب، جات عندي في الدواء صافي. وكنا مجمعين شحال دابا راه تلفت كاع. المهم عندي هاد الباليط هادي فيها غير نتوما ها تهرست من هنايا، فيها غير داكشي نيود، وفيها هاد البليصه هادي ديال الهايلايت والفراجوله. المهم نتوما تعرفوا داكشي فهمني. دابا غادي نختار واحد اللوين اللي يكون نيود، هو اللي غادي ندير هذا. داكشي ديال بروفيسيونيل كديروا هكا وكديروا، والله ما نعرف كيديروا هادشي. المهم خليكم معايا ما تزافيوش حتى نكملوا. ها نتوما ها خيروطه اللي درت، غادي نزيد عليها هذا فيه شويه ديال البريون، ما بحال تنجير شي حاجه. صافي هنايا كنديروا ديك اللمسه ديال هكا ديال الدور. شوف فين درتو، مديوش عليا راه. المهم تخميجين ايوا صافي. ما عرفتش كيتشابوا ولا لا. ايوا صافي بعد ما سالينا هادي غنبقاو في نفس الباليت. غندير هذا اللي تيبري غادي نديرو في هنايا. شفتوا هذا شو هني كيدار هنايا. هو وكيدار هنايا شويه هنايا. عرفتي هاد الباليت هادي جابتها ليا صاحبتي. دابا ملي غادي تشوفني كنخمج بحال هكا غتندم عليا جابتها ليا. تقول كنتي كاع ما كتعرفي هذا الشيء وكتعلقي فين تسلقي. صافي دابا غادي ندير اش غادي ندير الهايلايت. عندي هذا ديال دو بالم، هانتوما شوفوا اللون ديالو كيفاش داير. هو
التجميل شويه منهم. المهم داكشي اللي في العين واخا كيبان لكم شويه ميق راه باقي غادي يتقد، ما تضربوش. غنديرو دابا ماسكارا. هانتوما كيف كتشوفوا راه الماسكارا كاينه غير وحده لا، كاين فرق. دابا وغنديرو الجهه الثانيه. صافي بعد ما درت الماسكارا ديالي درت هاد الكرايون هذا حتى هو درت العينين شويه ماشي بزاف. دابا غادي ندير الغوج على ليفر. عندي هنايا هاد الكرايون هذا، هاد شنو سميتهم، تروليبس هما اللي تندير. اختاريت هاد النيود هذا مع هذا ديال نيكس حتى هو نيود. كيف ما قلت لكم غادي نتعمد ندير النيود حيت اللبس ديالي كلشي فيه النيود. صافي دابا بان ليا بغيت نزيد شويه، انا تنحماق على هاد اللون الغوز، ندير غير واحد شويه. شويه نيت اللي درت. صافي كيف ما كتعرفوا حنا راه ديما كنزيدو يدينا شويه هكا. المهم ما عنديش مع الميكاب وصافي كنخربق. وحجباني تعمدت باش نخليهم هكا حيت في الاواخر كنصبغهم وكيجيو غامق اللون ديالهم، على اللون ديالهم غامق بزاف على شعري. صافي دابا شعري ملي تفتح صافي كنحاول نخليهم هكا. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيبانوا اللون ديالهم باهت بزاف. كنقلب، سمحوا لي الصداع بلبل، كنقلب على ديك الشيته ديالتهم ما عرفتش فين هي. المهم غندير دابا هذا، غنحاول نكمل وانتم معايا. كيف ما كتشوفوا هذا هو الغوج على ليفر اللي درت. صافي دابا حنايا بريسك واجده. المهم بقات لي لبست الجليبه ديالي ونشاركها معكم. خليكم معايا لبست الجلابه وانتم معايا. بعد ما ساليت هذا هو اللوك ديالي الاخر. دابا غادي نديرو البارفان ديالنا من هذا الشكل هذا، وغادي نخشيو في الصاك ديالنا اللي غادي نهزو. هانتوما كيف ما كتشوفوا. المهم بوكليت هاد دورتها شويه. عندي هنايا السوشوار ولا بغوص. صافي دورت هذه واحد شويه. غنوريكم دابا الجليبه ديالي. الجليبه ديالي على هذا الشكل هذا. انا درتها مع هاد الكراميل هذا، ما بغيتش ندير معها شي لون اللي فاتح ولا. المهم درت تحتها هذا حيت عندها هذا الكول هذا اللي واسع بزاف يعني ما يمكنش تلبسيه بوحدو. الا لبستيه بوحدو كيبين كلشي. صافي درت مع هاد البودي هذا اللي مشبك. هانتوما كيف كتشوفوا لي زاكسيسوار ديالي داك التخابيق مازال ما درتهمش. المهم بغيت غير نوريكم هو الاول. صافي هانتوما كيف كتشوفوا درت مع هذا فيها هاد العقيقات هنايا. غنهبط لكم باش يبان لكم. المهم تعمدت ناخذ هاد الستايل هذا باش المهم ما خديتش داكشي اللي دارج دابا بزاف اللي كاين. الصنيدله خديت هادي، غنزيد نهبط لكم شويه باش يبان هكذا. صافي خديت هادي الكراميل مع هاد السويك هذا. ايوا هادشي اللي كاين. المهم عندي جوج جليبات. هادي غير الاولى اللي لبست، الله حيت ليها التيكيت ديالها غادي نوريه لكم. ها هو باش ما تقولوش راه لبست وخرجت وما شاركتش معكم. راه حتى اليوم ان شاء الله عاد غادي نخرج. داكشي علاش قلت نشارك معكم اليوم. ها نتوما ها جوهره فاس الاناقه عندنا. شفتوا الله حيتها من هنايا. انا ما كنفصلش، ما تعجبونيش الجليبات اللي مفصلين. كنبقى غادا جايه على الخيط وتبقاي مبرزطك بلا فايده. اللهم تاخدي شي حاجه اللي طالعه. كيف جاكم اللوك ديالي؟ واش زوين واش خايب؟ وهاد الميكاب اللي درت واش جا مع وجهي ولا لا؟ واش جا مع هاد الجلابه ولا لا؟ خليو لي التعليق ديالكم. وهاد الغوج على ليفر واش نخليه هذا نيت ولا نبدلو بشي لون اخر؟ صافي كنتمنى اللبسه ديالي تكون نالت الاعجاب ديالكم. نعاود نهبط لكم
باش تشوفوا مزيان. ها نتوما كنتعمد ناخذ لاطاي اللي شويه وساليه باش ما تجيش. ها نتوما ها الصنداله صافي. كيف ما قلت لكم كنتعمد ناخذ لاطاي اللي كبيره شويه عليا باش ما حيت في هذا الاخر هذا تزاديت بزاف. عرفتي كنحس سخنت بزاف والله الا سخنت. هاد الرينغ لايت هادي كتزيد تسهط. المهم لا فيديو ديالي هنايا غادي تسالي. كنتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم وحتى البيسه ديالي تكون نالت الاعجاب ديالكم. حتى الغدا ولا بعدا الا كنت عاود خارجه غنعاود نشارك معكم الجلابه الثانيه ان شاء الله. هذه الاولى عندي وحده اخرى لون تاني مغاير مع صنيده مغايره في اللون في كل شيء. المهم كنتمنى لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. كيف العاده الا كنتو اول مره كتفرجوا في لا فيديو ديالي خليو لي جيم واشتراك وفعلوا الجرس باش توصلوا بجميع الفيديوهات ديالي. وكنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم المره العاشره غادي نقولها لكم. الى اللقاء حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. باي.